تفضل. سلم الديار. لو سمحت طول بالك. ايه على عيني. نحن خدمنا بالقوقاز مع بعض وربحنا المعركة، وهلا التقينا هون. بس خفضوا له رتبته للكابتن، تعرفت عليه وبصراحة شخصيته مريحة. ما بيلزم. ايه أنا كنت بعرفه منيح. شكرا، ما بدي. صار لي زمان ما رحت. مسكينة. وانا كمان ليه صار لك مرحبا؟ حوالي شي سنة. انا اكثر. الله بيه. عندي 9. من وين؟ شو من وين؟ شو مفكرني جنيت؟ لا. شو قصدك؟ عندي كامل الحرية بالك. اني احكي إيه؟ يلي بدي اياه. لك انا إيه؟ يلي طول زتيت بالك. وبعرف شو اهدى. زتيت. انا بلشت باللعب إيه. بالاول. اهدى. وكنت مركز منيح، حتى اذا بدكم اسالوا فرونسكي، هذا الضابط شريف مو مثل الباقي. خلص ما عاد إيه، يلعب اهدى. معك شد. اهدى. انت واحد محتال وغشاش. إيه، خلاص. المرة الجاية يلا نام. رح اضربك وهر لك اسنانك كلياتهم. ايه معك حق. اهدى هلا. يلا. لهلا ماني متأكد يمتى أخذت قرارها، بالرغم من إنه كان بإيدها. بعدين أنا خبرتني عن الحديث اللي كان داير بينها وبين أبوك قبل بفترة، الحديث اللي كان نقطة تحول. أنت مفكر أنا اختارتني؟ لا، أنا اختارت أبوك. أنا بدي أحكي معك بموضوع. معي أنا؟ بصراحة استغربت لأنه مالك بالعادة. يلا تفضل خلينا نحكي، أنا عم بسمعك. قبل ما أخفى ونام. أنا بدي حذرك. تحذرني؟ من شو؟ بدي حذرك من أنك تعطي للناس سبب لحتى يحكوا عنك حكي طالع نازل، يا أما من خلال التحايل أو من خلال الإهمال. الحديث اللي دار بينك وبين فرونسكي خلى العالم يشكوا إنه في شي بيناتكن. أنا ما عم بفهم عليك. مو صحيح هالحكي. ما بتحب تشوفني وأنا مالة، وبنفس الوقت ما بتحب تشوفني وأنا مبسوطة. اليوم كنت مبسوطة. ضايقك الموضوع؟ أنا عن جد هي أنتِ؟ ايه هي أنا. أنت شو بدك مني؟ أنا بكون زوجك إذا نسيتي. لو سمحتي اسمعي شو رح أقلك. ما بتعرفي الغيرة قديش هو شعور بشع، وبصراحة شعور مهين ومذل، وما رح أسمح أنه يشتتني أو يلفت انتباهي حتى. بس في قوانين وضوابط ما ممكن انتهاكها شو ما كان الموقف. أنا لهلأ ما عم بفهم عليك شو بدك. كأنه صاير عم بتخبص. بس ماشي، ليكني رح أسمعك، لأنه عن جد حابة أفهم شو قصدك من هالخطاب الدبلوماسي. شوفي، أنا ما عندي الحق إني خوض بتفاصيل مشاعرك، لأني ببساطة بحس إنه النتائج رح تكون سلبية. بس أنا من واجبي عليكي وعلى نفسي إني ضل ذكرك، والشي الأهم ذكرك بضميرك إنه عندك التزامات اجتماعية وحياتنا مرتبطة ببعضها. ما فيكي تتغاضي عن هالشي، هي جريمة، والعقاب على هيك نوع من الجرائم بيكون أشد خطورة حتى من ارتكابها إذا ما عندك علم. صدقني ما عم بفهم عليك. مالي حابة أخلي القصة تكبر، لهيك رح أفوت على غرفتي. أنا أوعد تحكي معي بهالطريقة هي. يمكن أنا الغلطان، بس صدقيني أنا عم بحكي من شانك على قد ما هو من شاني. أنا بكون زوجك وبحبك. إذا بتريد أليكسي، شو هذا اللي عم بتقوله؟ بترجاك كون أوضح من هيك. ما عم تخليني أشرح لك. أنا بدي مصلحتك بالأول. الناس المهمين بحياتنا هنن أنا وإنتي وابننا الصغير سيرجي، وإذا حسيتي بهالحب لغيري بترجاك تفكري بالموضوع بعقلك، وأوعك تخبي عني أي شيء، وشو ما بتقرري بتخبريني فوراً، بترجاكي. ما عندي شيء إلا إياه.
وعن جد هلأ بدينا. امشي يا أخي. لعند الكونت فرونسكي. أنا هي أنتِ؟ هون عندي؟ بدي نكون وحدنا. فيك تمشي، ما عدت بحاجتك. أنا حابة أشوف بيتك. ممكن؟ إيه؟ إيه طبعاً، تفضلي. بدي أقول لك شغلة أليكسي. من زمان كتير، وقت كان عمري 17 سنة، اجيت على ترينتي لافرا مع خالتي على ظهر حصان. وقتها انبسطنا كتير. انبسطنا بالشغلات اللي كنت فكرها بهداك الوقت حلوة وما ممكن تتحقق ببساطة. هلأ صارت مو مهمة وتافهة. كل أحلامي البريئة صارت مستحيلة. تشربي نبيت أنا؟ لا، ما بدي نبيت، خلينا نروح. حاسة حالي رح أختنق.
ولحد هاللحظة وبعد سنين طويلة بتذكر كل لقاءاتنا وكأنها صارت امبارح. بتذكر اللمعة اللي بعيونها وريحة شعرها وكلماتها الصادقة. ما عندي شي بالعالم أهم منك أنت، اوعك تنسى. هذا الشي اللي قالت لي إياه. جيش بلادي جند وعسكر يصرخ يزمجر في الحرب يظفر في اليمنى سيف والأخرى خنجر جيش الأعادي دمر وإبحر دمر وإبحر فرونسكي. جيش بلادي فرونسكي فيك تجي لهون يا صاحبي؟ جند وعسكر يصرخ يزمجر في الحرب يظفر في اليمنى سيف والأخرى خنجر جيش الأعادي دمر وإبحر دمر وإدحر جيش بلادي شو؟ عم يوجعك شي؟ راسي واجعني كتير، الباقي فيني اتحمله، بس حاسس حالي اني ضايع شعور بشع. بتكون انت والدكتور عم تحكوا عن شي قصة وانا سامع كل شي، بس ما عم بفهم معنى الكلام يلي عم بيقلك يا الدكتور عن حالتي. كأنه انا رح موت عن قريب، ما هيك؟ ما تخبي علي. نحن رفاق سلاح، ما لازم تخبي عني شي. رح تموت. هاد الدكتور بيكون رفيقك شي؟ لا بس بعرف أمه. كان في شي بيناتكن يعني؟ ايه كنت حبها. وهي كانت تحبك؟ ايه كانت تحبني. لكان شو صار؟ انتوا افترقتوا؟ هي ماتت من زمان كتير، من أكتر من 30 سنة. فهمت عليك. يا ترى في شي جزء منا بيبقى عايش بعد ما نموت؟ مثل الحب مثلا؟ إذا بعد فترة، إذا متنا، وين بيروح الحب تبعنا؟ على الجنة يعني؟ لا بشك بهالشي. تعرف أنا كان عندي بنت. ماكسيموف، عم تسمعني؟ بتعرف إني وقت بنام بحلم نفس الحلم كل يوم. بحلم فيكن، بتكون أنت وكارينين اثنيناتكم متزوجيني وأنا مستغربة. وبصير أشرح لكم إنه هالشي مستحيل يصير، شي غريب كتير، والأحلى إنه بتكونوا رضيانين ومبسوطين. والمقابل هذا الحلم مثل الكابوس، متعبني كتير، وكل مرة بفيق وأنا خايفة. فكري بالموضوع. أغلب العالم صاروا بيعرفوا بعلاقتنا وما عاد في شي مخبى أبدا. صح. وقريبا جدا حبنا رح يصير علكة بتم هالعالم. بعرف إنه صعب تفهميني، بس أنا خايف من الصبايا اللي حوالي واللي رح يحسوا بالغيرة منك، فتوقعي. وين المشكلة؟
مالي خايفة من شي. بس يا أنا عم حس بالخوف ووضعنا ما بيطمن ولازم ننتبه. عم حس بالذنب لأنك عم تكذبي. رح نضل مخبيين هالحب، رح يضل بالعتم وما رح يشوف الضوء، ونضل عم نكذب ونخدع الناس اللي حوالينا ونغشهم. أنت بتحبني؟ تعرفي إني بحبك ومن أول يوم شفتك فيه. أنا كمان، أنا كمان. لا، مالي متأكدة. كنت كرهانتك أول شي وبين علي. خلص مو مهم، كله صار ماضي. بشكر ربي كتير. برد كتير ضمني. بس أنا نحن لازم نعمل شي. بعرف عم تعاني وتخبي بقلبك، مجتمعك، ابنك، زوجك كمان. زوجي ما بظن. ما بفكر فيه أساسا، ماله موجود. ماله موجود. لا تكذبي علي أنا، مجرد التفكير فيه عم يعذبك. ما بينتبه لي. الطموح والرغبة بالنجاح هذا كل شي موجود بمخه. ما بيهمني. عم تقولي لي إنك متضايقة منه يعني؟ سكر على الموضوع ولا بقى تفتحه لو سمحت. لو سمحت بكفي، بترجاك فهمني، استوعبني. أنا مالي خجلانة من حبي إلك أبداً، بالعكس فخورة فيه. أنا شو ما كان مصيرنا وشو ما كان رح يصير، ما عاد فينا نتراجع بقى. وما رح نتخلى عن هالحب أبداً. تأخر الوقت، صار لازم روح. إمتى رح أرجع أشوفك؟ 4 ساعة واحدة. انتباه. استريحوا استريحوا. سمرين، أعطيني لشعيل. ممكن تسمعني سيدي؟ في كم شغلة ببالي. شو؟ قال حربنا مشان منشوريا، كل شي عملناه مشانها. يا ترى هي شو رح تقدم لنا؟ ما فينا نضل هون، رح نموت على البطيء عن جد.
بشو كان عم يفكر القيصر وقت بلش الحرب؟ سيدي إذا عملنا هدنة معهم مو لازم ندفع لليابانيين وهيك منخلص من الحرب. ايه، وبظن انهم رح يطالبونا بتعويضات. صح، وهيك رح يصير علينا عبء اقتصادي كبير. بس بعتقد الأفضل إنه نكمل حربنا. عم يقولوا انه احرجنا اليابانيين، اخذنا منهم 16 قطعة مدفعية وتقدمنا كيلومترات، واخذنا شوية اسرى. شو؟ ما بتظن رح نكسب الحرب؟ لا ما بظن. ما رح ننتصر عن قريب، ولا رح نشم ريحة النصر بهالفوضى اللي عم تصير هون. النصر بده تخطيط ذكي، وما حدا بيعرف شو هي النهاية. طيب بهي الحالة انت ليش رحت لحتى تحارب؟ ما كان في شي جابرك لتروح. مو هيك الفكرة، خليك بالقصة اللي عم احكي لك اياها واللي ما لها نهاية. ما لا نهاية؟ لا. زدت ورقة. شو يعني قصدك انه ما فهمت؟ ما بدك؟ يا ريت ما تحط ايدك على الطاولة وما تنسى انك انمسكت وانت عم بتغش قبل بمرة. انتو شو عم تعملوا هون؟ في 100 روبل ضايعين. ماشي، مو مشكلة، رح ضل العب. فهمني شو القصة أليكسي؟ ما عم بفهم شو اللي خلاك ترفض هيك مهمة ممتازة. لا ولموسكو. انت مانك مقدر قديش هالسفرة بتفيد شغلك. عن جد انك واحد غبي. وعلى فكرة غبائك هاد صاير عم يزعجني كتير. ماما ما بقدر اترك قطعتي ورفقاتي، مو وقتها هلا. أليكسي لا تكذب، ضليت مع رفقاتك لسبب واحد بس، لتشوف هاي المرة اللي أخدت لك عقلك وما عم تخليك تعرف تفكر. ماما شو عم بيصير معك؟ شو اللي معلقك فيها كل هالقد؟ لو إنك عن جد حاببها وعايش قصة حب حقيقية كنت سكتت. بس حسب ما خبروني هي مجرد علاقة عابرة. ألكسندر احكي لك شي كلمة. وانت متضايق مني كمان؟ ما عم افهم ليش مكبرين الموضوع كل هالقد. بالحقيقة ما بيهمني غير شي واحد، إنه ما طلقتوا وتنفضحوا. بس عم توصلنا أخباركم، يعني صارت القصة على المكشوف. في شوية أمور عم نناقشها حالياً ورح نحل هالقصة بأسرع وقت، وما في داعي تشغلوا بالكم بأي شيء. إيه بس بهالحالات الناس ما تتدخل بحياتي وبس، مو أكتر. أليكسي لا تتجاوز حدودك. ما رح أتدخل بهالعلاقة إذا كانت صادقة ولا لا، وإذا كانت صح ولا غلط.
ما حدا فينا ملاك، بس بدي اقول لك شغله يا اخي، انه في كتير عالم مو راضيانين عن العلاقه. بما انكم شايفين انه هالعلاقة رخيصة وسطحية ونزوة عابرة، فاتركوني على راحتي. انا بعرف اتصرف منيح، بس بعرف انكم ما رح تتركوني ابدا، لانكم حاسين الشغلة اكبر مني. ابني حبيبي بترجاك اصحى وارجع لعقلك. تهورك هاد رح يأذيك ورح تكون النتائج بشعة ما حدا رح يتخيلها. كيفك اليوم؟ متضايقة من شي؟ لا أنا ممتازة. لا متضايقة. صاير معك شي؟ بشو عم تفكري؟ ولا شي جديد. احكي لي عن سباق الأحصنة. هالسباق مهم كتير بالنسبة لنا نحن أعضاء الحرس الملكي. القيصر رح يحضر والحاشية الملكية وكل الضباط. أفضل الفرسان بالإمبراطورية رح يتسابقوا. بس هالمرة قلبي مو مطمن لهالسباق، ما بعرف ليش. أليكسي أنا حامل. اسمعي، نحن علاقتنا جدية وما حدا فينا عم يتسلى بنوب، وهلأ مصيرنا تحدد، وصار لازم نحط نهاية لهالكذبة اللي عايشينها. نهاية؟ ممكن تفهمني؟ كيف بدنا ننهيها؟ لازم تتركي زوجك لنبلش حياتنا. بس نحن مرتبطين. ايه بس مو بشكل شرعي، هذا قصدي. قلي كيف رح نرتبط بشكل شرعي؟ كيف رح نقدر نكون مع بعض غير هيك؟ شو نسيت إني مرة متزوجة؟ نحن إلا ما نلاقي حل عنا، مو معقول نضل هيك. ما بيصير تضل علاقتنا مثل ما هي، وخصوصاً هلا لازم نفكر وناخد قرار. لازم تخبري زوجك بكل شي وتتركيه. طيب ماشي، لنفرض إني رحت قلت له، برأيك شو رح يجاوبني؟ متوقعة كل شي هو رح يقوله. اسمعي منيح، انتي مرة مو منيحة، حابة رجال وعاملة معه علاقة غير شرعية. أنا حذرتك من العواقب قبل. كيف رح تكوني بوجهة نظر الدين والمجتمع والعائلة؟ بس انتي ما استوعبتي اللي قلت لك إياه، وهلأ انتي صرتي عار علي ولازم أتخلص منك. ولسه كتير من هذا الحكي. بترجاكي خلص. هو بالنهاية رح يوصل لي فكرة واحدة وبس، إنه هو ما بيهمه شي من كل هاي القصة غير الفضيحة، ورح يعمل أي شي ليداريها، وإنه لازم نفذ كل شي بيقول لي عليه حتى ما ننفضح. هاي كل القصة باختصار. أليكسي هيك رح تكون نهايتها. هو ماله إنسان، هو عبارة عن آلة متحركة وبس، ولما بيعصب بيصير بلا رحمة. ومع كل هاد لازم تخبريه، وبعدين نتصرف على أساس ردة فعله. شو بتقصد؟ نهرب مثلاً؟ منهرب ليش لا؟ المهم إنه ما نكمل حياتنا بهالطريقة، مشانك أنت مو مشاني أنا. يعني أنت شايف إنه إذا هربنا رح أرتاح؟ أنا بدك إيانا ندمر كل شي بس منشان نكون مع بعض؟ مستحيل. كرمالي حبيبي، ما عاد بدي اياك تحكي بهذا الموضوع مرة تانية. أنا بعرف منيح قديش وضعي صعب ومضايقنا، بس صدقني هالقرار مو سهل ناخده مثل ما نفكر. أنت ضحيتي بكل شي كرمالي، ما فيني شوفك زعلانة، بنقهر من قلبي.
بس أنا مالي زعلانة. أنا مثل فقير جوعان مشتهي ياكل ويعيش. يمكن يكون هو بردان، تكون تيابه مهترية وحالته بتقطع القلب إذا بدك. بس أكيد مو زعلان.